الله معكم أحبائي. أدت الحرب الروسية الأوكرانية إلى تغييرات كبيرة في البيئة الأمنية الأوروبية، وأعادت قضايا الردع والدفاع الإقليمي إلى صدارة السياسات العسكرية لبعض الدول الأوروبية. فقبل العام 2022 ركزت العديد من دول حلف الناتو على إدارة الأزمات والعمليات الخارجية، بينما شهد الإنفاق العسكري في عدد من الدول تراجعا نسبيا مقارنة بفترة الحرب الباردة. لكن مع اندلاع الحرب بدأت معظم الحكومات الأوروبية في إعادة تقييم أولوياتها الدفاعية. ويطرح هذا سؤالا مهما: كيف تغيرت معادلة الأمن في أوروبا الوسطى والشرقية بعد الحرب؟ فيما يتعلق بعودة الناتو إلى التركيز على الدفاع الجماعي، من أبرز نتائج الحرب في أوكرانيا إعادة تركيز حلف الناتو على مهمته الأساسية، وهي الدفاع الجماعي عن الدول الأعضاء. وشهدت السنوات الأخيرة مجموعة من الإجراءات، من بينها زيادة الوجود العسكري على الجناح الشرقي للحلف، تطوير خطط دفاع إقليمية جديدة، توسيع البنية التحتية العسكرية، رفع الإنفاق الدفاعي في عدد من الدول الأعضاء. وترى دول الحلف أن هذه الإجراءات تهدف إلى تعزيز الردع وتقليل احتمالات التصعيد العسكري، بينما تعتبر موسكو أن توسع البنية العسكرية للناتو بالقرب من حدودها يمثل مصدر قلق أمني بالنسبة لها. وفيما يتعلق بالتحول في موقع بولندا، فقد أصبحت بولندا إحدى أهم الدول من الناحية الاستراتيجية داخل أوروبا الشرقية، فموقعها الجغرافي جعلها مركزا رئيسيا لنقل المساعدات العسكرية واللوجستية إلى أوكرانيا، كما استضافت قوات ومعدات إضافية تابعة لدول الناتو. وبالتوازي مع ذلك أطلقت وارسو برامج واسعة لتحديث قواتها المسلحة، شملت شراء معدات جديدة وزيادة حجم القوات المسلحة والاستثمار في أنظمة الدفاع الجوي والصاروخي، إلى جانب تطوير البنية التحتية العسكرية. كلها تحدثت عن غالبيتها في معظم الفيديوهات التي تجدونها في القناة. وتبرر الحكومة البولندية هذه الخطوة بضرورة رفع مستوى الجاهزية في ظل البيئة الأمنية الجديدة. أما فيما يتعلق بالتماسك السياسي، يرى العديد أن فعالية الردع لا تعتمد فقط على القدرات العسكرية، وإنما أيضا على درجة التنسيق السياسي بين الدول الحليفة. ولهذا يواصل الاتحاد الأوروبي وحلف الناتو التنسيق في ملفات متعددة، مثل العقوبات الاقتصادية، المساعدات العسكرية لأوكرانيا، تبادل المعلومات الاستخباراتية، والتخطيط الدفاعي. وفي المقابل تشير روسيا إلى أن هذه السياسات تعكس انخراطا متزايدا للغرب في الصراع، وتنتقد باستمرار توسع التعاون العسكري على حدودها. أما فيما يتعلق بهذه الحروب، فكما تلاحظون تصاعدت أهمية الحروب الهجينة. فإلى جانب العمليات العسكرية التقليدية، برزت أهمية ما يعرف بالحرب الهجينة، ويتضمن هذا المفهوم أدوات متعددة، منها حملة التأثير الإعلامي، استهداف البنية التحتية الحيوية، الضغوط الاقتصادية، استخدام أدوات سياسية أو دبلوماسية لتحقيق أهداف استراتيجية وغيرها. وتتبادل روسيا من جهة والدول في المقابل من جهة أخرى باستخدام بعض هذه الوسائل، بينما أصبحت حماية البنية التحتية الرقمية والطاقة والاتصالات أولوية متزايدة لدى الحكومات الأوروبية. وفيما يتعلق بالأمن، فهو لم يعد عسكريا فقط، فقد أظهرت الحرب أن الأمن الوطني لا يعتمد على القوة العسكرية وحدها. فالدول الأوروبية أصبحت تركز أيضا على تنويع مصادر الطاقة، حماية شبكات الاتصالات والنقل، رفع جاهزية مؤسسات الدولة في حالة الطوارئ، وتطوير التعاون الإقليمي بين دول أوروبا الوسطى والشرقية. ويهدف ذلك إلى تقليل التأثير المحتمل للأزمات العسكرية أو الاقتصادية أو التقنية. ومن الناحية العسكرية يمكن رصد عدة اتجاهات رئيسية. ازداد التركيز على مفهوم الردع من خلال تعزيز الانتشار العسكري ورفع الجاهزية. ثانيا، أصبحت أنظمة الدفاع الجوي والصاروخي والقدرات بعيدة المدى تحظى بأولوية أكبر في برامج التسلح الأوروبية. وثالثا، أثبتت الحرب أهمية اللوجستيات والإنتاج الصناعي العسكري، إذ أظهرت العمليات طويلة الأمد الحاجة إلى قدرات مستمرة
لإنتاج الذخائر والمعدات. ورابعا، لم تعد المنافسة بين الدول تقتصر على ميدان القتال، بل تشمل مجالات التكنولوجيا والطاقة والإعلام وغيرها، ما يجعل مفهوم الأمن أكثر شمولا مقارنة بالعقود السابقة. هذه الخطوات يمكن قول تشير هذه التطورات منذ العام 2022 إلى أن البيئة الأمنية في أوروبا شهدت تحولا واضحا، فدول الناتو عززت قدراتها الدفاعية ورفعت إنفاقها العسكري، بينما تواصل روسيا التأكيد على أن توسع البنية التحتية الغربية بالقرب من حدودها يؤثر في توازنها الأمني. وبغض النظر عن اختلاف الروايات، من يتفق معظم من يتناول هذه الأمور أن الحرب في أوكرانيا أعادت الأمن والدفاع إلى صدارة السياسات الأوروبية، وأن منطقة أوروبا الوسطى والشرقية ستظل خلال السنوات المقبلة من أكثر المناطق تأثيرا في معادلات الأمن والاستقرار على مستوى الطاقة. أحبائي، ما رأيكم بما سمعتموه؟ أريد أن أشكركم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.